بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. استغفر الله العظيم، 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 استغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم بديع السماوات والأرض وما بينهما من جميع جرمي وظلمي وما جنيت على نفسي وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم بديع السماوات والأرض وما بينهما من جميع جرمي وظلمي وما جنيت على نفسي وأتوب إليه. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إلهي أنت المدعو بكل لسان المقصود في كل آن. إلهي أنت قلت تدعوني أستجب لكم فنحن متوجهون إليك بكليتنا فلا تردنا واستجب لنا كما وعدتنا. إلهي أين المفر منك وأنت المحيط بالأكوان وكيف البراح عنك وأنت الذي قيدتنا بلطائف الإحسان. إلهي إني أخاف أن تعذبني بأفضل أعمالي فكيف لا أخاف من عقابك بأسوأ أحوالي. إلهي بحق جمالك الذي فتت به أكباد المحبين وبجلالك الذي تحيرت في عظمته ألباب العارفين. إلهي بحق حقيقتك التي لا تدركها الحقائق وبسر سرك الذي لا تفي بالإفصاح عن حقيقته الرقائق. إلهي بروح القدس قدس سرائرنا وبروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خلص معارفنا وبروح أبينا آدم اجعل أرواحنا سابحات في عوالم الجبروت واكشف لهم عن حضائر اللاهوت. إلهي بالنور المحمدي الذي رفعت على كل رفيع مقامه وضربت فوق خزانة أسرار ألوهيتك أعلامه افتح لنا فتحا صمدانيا وعلما ربانيا وتجليا رحمانيا وفيضا إحسانيا. إلهي تولني بالهداية والرعاية والحماية والكفاية. إلهي تب علي توبة نصوحا لا أنقض عقدها أبدا واحفظني في ذلك لأكون من جملة السعداء. إلهي ثبتني لحمل أسرارك القدسية وقوني بإمداد من عندك حتى أسير به إلى حضراتك العلية. وثبت اللهم قدمي على صراطك المستقيم وطريقك القويم. إلهي جلالنا هذا الظلام عن جلالك أستارا وأفصح الصبح عن بديع جمالك وبذلك استنارا. إلهي جملنا بالأوصاف الملكية والأفعال المرضية. إلهي حلالنا ذكرك بالأسحار وحسن تخضعنا على عتابك يا عزيز يا جبار. إلهي حل بيني وبين من يشغلني عن شغلي بمناجاتك وافض علي من الأسرار التي خبأتها في منيع سرادقاتك
إلهي حل لنا إزار الأسرار عن علوم الأنوار. إلهي خطفت عقول العشاق بما أشهدتهم من سناء أنوارك مع وجود أستارك، فكيف لو كشفت لهم عن بديع جمالك ورفيع جلالك. إلهي خصني بمددك السبوحي ليحيا بذلك لبي وروحي. إلهي داوني بدواء من عندك كي يشتفي به ألمي القلبي، وأصلح مني يا مولاي ظاهري ولبي. إلهي دلني على من يدلني عليك، وأوصلني إلى من يوصلني إليك. إلهي ذابت قلوب العشاق من فرط الغرام، وأقلقهم إليك شديد الوجد والهيام، فتعطف عليهم يا عطوف يا رؤوف يا الله يا رحمن يا رحيم. إلهي رقق حجاب بشريتي بلطائف إسعاف من عندك، ليشهد من طوت عليه من عجائب قدسك. إلهي ردني بغذاء من عندك حتى أحتجب به عن وصول أيدي الأعداء إلي. إلهي زين ظاهري بامتثال ما أمرتني به ونهيتني عنه، وزين سري بالأسرار عن الأغيار فصن. إلهي سلمنا من كل الأسوى، واكفنا من جميع البلوى، وطهر أسرارنا من الشكوى وألسنتنا من الدعوى. إلهي شرف مسامعنا في خطابك، وفهمنا أسرار كتابك، وقربنا من أعتابك، وامنحنا من لذيذ شرابك. إلهي صرفنا في عوالم الملك والملكوت، وهيئنا لقبول أسرار الجبروت، وأفض علينا من رقائق دقائق اللاهوت. إلهي ضربت أعناق الطالبين دون الوصول إلى ساحات حضراتك العلية، وتلذذوا بذلك فطابوا بعيشتهم المرضية. إلهي طهر سريرتي من كل شيء يبعدني عن حضراتك ويقطعني عن لذيذ مواصلاتك. إلهي ظمأنا إلى شرب حمياك لا يخفى، ولهيب قلوبنا إلى مشاهدة جمالك لا يطفى. إلهي عرفني حقائق أسمائك الحسنى، وأطلعني على رقائق دقائق معارفك الحسنى، وأشهدني خفي تجليات صفاتك وكنوز أسرار ذاتك. إلهي غناك مطلق وغنانا مقيد، فنسألك بغناك المطلق أن تغنينا بك غنى لا فقر بعده إلا إليك، يا غني يا حميد، يا مبدي يا معيد، يا رحيم يا ودود، يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إنك فتحت أقفال قلوب أهل الاختصاص، وخلصتهم من قيد الأقفاص، فخلص سرائرنا من التعلق بملاحظة سواك، وأفننا عن شهود نفوسنا حتى لا نشهد إلا علاك. إلهي قد جئناك بجمعنا متوسلين إليك في قبولنا، متشفعين إليك في غفران ذنوبنا، فلا تردنا. إلهي كفانا شرفا أننا خدام حضراتك وعبيد لعظيم رفيع ذاتك. إلهي لو أردنا الإعراض عنك ما وجدنا لنا سواك، فكيف بعد ذلك نعرض عنك. إلهي لذنا بجنابك خاضعين وعلى عتابك واقعين، فلا تردنا يا عليم يا حكيم. إلهي محص ذنوبنا بظهور آثار اسمك الغفار، وامحو من ديوان الأشقياء شقينا، واكتبه عندك في ديوان الأخيار. إلهي نحن الأسارى فمن قيودنا فأطلقنا، ونحن العبيد فمن سواك فخلصنا، واعتقنا يا سند المستندين ورجاء المستجيرين، إلهنا وإله كل مألوه، ورب كل مربوب، وسيد كل ذي سيادة، وغاية مطلب كل مطالب. نسألك بأهل عنايتك الذين اختطفتهم يد جذباتك، وأدهشتهم سناء تجلياتك، فتاهوا بعجيب كمالاتك، أن تسقينا شربة من صافي شراب أهل مودتك الربانيون، وعرائس أهل حضرتك الذين هم في جمالك مهيمون. إلهي هذه أويقات تجلياتك ومحل تنزلاتك،
ونحن حبيبك الواقعون على عتابك الخاضعون لعزة جنابك الطامعون في سنا بهي شرابك فلا تردنا على عقابنا بعدما قصدناك متذللين يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم لا نقصد إلا إياك ولا نتشوق إلا لشرب شرابي وبديع حمياك. اللهم يا واصل المنقطعين وصلنا إليك ولا تقطعنا بالأغيال عنك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله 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 به معالم العرفان. وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي أوضح دقائق القرآن. وصلي وسلم وبارك على عين الأعيان والسبب في وجود كل إنسان. وصلي وسلم وبارك على من شيد الأركان الشريعة للعالمين وأوضح أفعال الطريقة للسالكين ورمز في علوم الحقيقة للعارفين. فصلي وسلم اللهم عليه صلاة تليق بجنابه الشريف ومقامه المنيب وسلم تسليما دائما يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي زين مقاصير القلوب وأظهر سرائر الغيوب باب كل طالب ودليل كل محجوب. فصل وسلم اللهم عليه ما طلعت شمس الأكوان على الوجود. وصل وسلم وبارك على من أفاض علينا بإمداده سحائب الجود يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تدني بعيدنا إلى الحضارات الربانية وتذهب بقريبنا إلى ما لا نهاية له من المقامات الإحسانية. صل وسلم اللهم عليه صلاة تنشرح بها الصدور وتهون بها الأمور وتنكشف بها الستور. وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. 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 دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الرحمن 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 الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لحضرته صلى الله عليه وسلم ولأصحابه وأهل بيته الكرام ولأهل الله جميعا ولمنشئ هذا الورد الشريف.